تيجوا تشجعوا بس، مالكش دعوه بفلان يلعب او فلان يلعب، دي مش شغلتك. من قبل ما نبدا نقول لك ما بيلعبش افرح انت صاحب النصر، افرح. صورنا عشان يلا يلا صورنا ولا عشان نيجي في التلفزيون. افرح يا كابتن رمضان. ما فرحان يا عم، الف مبروك كابتن رمضان. انت كسبت اول المجموعه، احنا ما نكسبوش. انت كسبت اول المجموعه. انت كسبت اول مجموعه. اول هزيمه ليه؟ اول هزيمه ليه؟ ايوه والله.